عن جد لو عندي هيك حدا بيهتم فيني كنت بكل مرة بتعذب مشانه. شو بك؟ عندما أتيت إلي أصبح لدي شيء لكي أعيش من أجله في حياتي الجميلة هذه. شايفة؟ تعلمي. وأنا خلصنا. وينهم أمي وستي؟ تخبايت هذا السر الكبير عن كل العيلة. أحسن قرار ممكن نحن ناخده بهذا الوقت. أنا وافقت إنه ابني شوريا يتزوج مهك لأنه بيحبها أكتر من حاله، وهو ما رح يقدر إنه يعمل أي شيء بدون مهك. يعني أنت مفكرة إذا أنا ما سمحت له ما رح يتزوجها لمهك؟ أنت ما عندك أي فكرة لأي درجة بحبها، لهيك ماني قادرة إني أمنعه يتزوجها. فكرة هو رح يسمع حكيك الفاضي وإنه ما هيك رح تسكت عن هالشي وما رح تحكي لما تعرف بهي الحقيقة؟ مستحيل. أحلامك من شان ابنك شوريا ومستقبله رح تحترق. انت شو رح تعملي وقتها؟ أنا وقف، أنا رح روح وشوفه. طيب هلا هن بيجوا طولي بالك. انت شو رح تقولي لعائلة شارما لما هني رح يعرفوا انه ابنك دعس ابنهم الكبير بالسيارة لحتى مات؟ أنا وقتها ما شفت غير ابنهم الصغير بهداك اليوم. بترجاكي لا تموتي، لا تروحي وتتركيني. لو إني شفت بقية أفراد العيلة كلهم كنت فهمت إنك مو مهتمة بسعادة شوريا، بس أنت عم تدوري حتى توقعي شوريا بالمشاكل القديمة. قوليلي، ما هيك رح تقدر تسامحك؟ وقت اللي رح تعرف إنه أمها وأبوها انقتلوا بسبب تهور خطيبة شوريا؟ قولي، انت شو رح تخبريها؟ وكيف رح تقدري تفهمي شوريا هالشي؟ قولي، انت شو رح تعملي؟ جاوبيني. أنا خبيت الحقيقة كل هالسنين هي، وأكيد ما رح أكشفها هلأ. إذا شوريا ومهك اكتشفوا الحقيقة وقتها حياتهم رح تصير كلها تعاسي، وهذا الشي رح يكون صعب كتير وما رح يقدروا يتخلصوا منه. وحتى انتي بتعرفي مين كان المسؤول الحقيقي عن الحادث البشع اللي صار هديك الليلة؟ شوريا كان عمره بوقتها 14 سنة وما دخلوا بالشي. كان لسه ولد صغير وما بيعرف يفرق بين الصح والغلط. بس انتي كنتي أوعى منه بكتير، ولهيك انتي كنتي المسؤولة عن اللي صار هديك الليلة. عم تفهمي علي؟ شي حلو. ذكية، انتي مو معقول بنوب عم تحكي عن شي مو فهمنتيه. بس انتي مو قادرة انك تغيري الحقيقة كارونا، لانه وقتها مين اللي كان عم يسوق هديك السيارة لما اهل مهك اندعسوا؟
أنا رح جاوبك هلأ. شوريا هو اللي كان عم يسوق السيارة. شوفي أنا تركت بيت، مصاري وحياة، كلها كانت ترف. أنتي خليتيني أطلع من بيتك بهداك الوقت. قوليلي ليش حطيتي اللوم بس علي؟ شوفي نحن الاثنين كنا المسؤولين عن إخفاء هي الجريمة اللي صارت، والشرطة أخذت مصاري لحتى خبت قصة هي الجريمة، وطبعا بس مشان ننقذ شوريا. وهلأ إذا صار وانكشفت هديك الحقيقة، شوريا رح يروح على السجن وينحبس، ونحن حياتنا بتتدمر على الأخير. يعني ما تلوميني لحالي على هالشي. كارونا هلأ لازم إنك تلغي له هذا العرس، وكمان مهك بنتي، انتي امتى اجيتي لهون؟ أنا هلأ إجيت. ما هيك نحن كنا عم نجهز تحضيرات مشان الاحتفال تبع بكره. يلا خلونا نطلع، الكل برا عم يسألوا عنكم. لا لا لا، انتي روحي مع حماتك، انا عندي شويه شغل بغرفتي. ماشي بنتي؟ يلا روح. يلا. तेरे जैसा ना है कोई, तू है मिलियन में वन गर्ल। सारी दुनिया चक्कर खाती है जब करती है तू स्वर्ल रोल करती। انت وين كنتي امي؟ هذا بيكون زواج ابنك. ومنشان هذا السبب بالذات أنا كتير مشغولة بكرة، بس بدك تزوج أولادك، بتفهم علي؟ ما حدا بنوب رح يقدر إنه يبعدك عن مهك حبيبتك، وطول ما أنا موجودة معكم لا تخافوا. لأنه وقتها مين اللي كان عم يسوق هديك السيارة لما أهل مهك اندعسوا؟ أنا رح جاوبك هلا. ايه تفضلي، عادي يلا عادي. شو هو الشيء يلي مخبيتيه علي؟ أنا ما رح خبرك لحتى أتأكد من اللي صار، إنه صار على الأكيد. بس كارونا بتعرف كل شيء، وهي خبت هذا السر. طيب معناها شو عم تستني؟ خلينا نروح نخبر الكل وندمر حياة شوريا وناخد يلي بدنا اياه. وهي المرة ما رح يقدر انه ينقذ الموقف ابدا. امشي. لا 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 لا. ليش؟ مو هلا. شوريا، إذا طلبت منك شي اليوم رح تعطيني إياه يا ترى؟
أنا بعرف إنه أنت قدمت لي كتير شغلات من قبل، بس اللي رح أطلبه منك اليوم كتير صعب إنه تقدر تعطيني إياه. لا تخافي من كورونا نهائياً. يلا بقى خلينا نروح نخرب عرس شوريا ومهك، رح نتسلى كتير. امشي. لا لا لا، تعي عدي حبيبتي. لا تروحي. انت قولي. ليش ما عم تفهمي علي؟ ها؟ اذا الحقيقه انكشفت بهذا الوقت رح يصير في كتير معاناة وخسارة لإلنا، لأنه إذا تعرف البنت مهك إنه حادث السيارة اللي سبب موت أمها وأبوها كان سببه شوريا، هي أكيد رح تتصرف ورح تدخله السجن فوراً. ولا تنسي إنه وقتها عيلة شارما ما رح تقدر تاخد كل الممتلكات، ووقتها شو اللي رح نعمله بمثل هي الحالة؟ كمان ما رح ناخد 100 مليون روبية اللي متوقعين إننا ناخدهم من كورونا ونخسر كل شيء ونطلع برا، صح؟ حلو. وأخيراً عم بتفكري مزبوط. لا أنا صرت ذكية أكتر بعد ما شفتك وقضيت معك هاي الأيام. كل شي كنت بملكه أنا نقلته وصار باسمك أنت، لهيك شو رح تطلبي؟ ما بقى في شي. حياتك بالنسبة لإلي أكتر أهمية من أي شي تاني شوريا، بس أنا بدي إياك توعدني بشي واحد رح يكون صعب، بس بدي إياك تحاول. نحن منقدر إنه نكون رفقات حتى بعد ما نصير زوجين. ليك شوريا، الصداقة هي الارتباط يلي بيكون مليان بالصدق وما في أي شي كذب، وإذا حدا منا كذب هذا الارتباط رح يتأثر. بدي إنه نحن الاثنين نعيش حياة تكون حلوة كتير مع بعض، لهيك هلأ أنت بدك توعدني بهذا الشي. أنا بوعدك هلأ إنه بحياتي ما رح شك فيكي ولا رح أكذب عليكي أبداً. أنا رح كون دائماً صادق وصريح معك، مثل كأني حدا من رفقاتك. بوعدك. يعني نحن لازم هلأ نتخلص من مهك، وقتها فينا نستولي على كل الممتلكات. إيه، وقبل أي تصرف لازم نعمل شي حتى نتأكد من إنه عيلة شارما وكورونا ما رح يقدروا يوقفونا أبداً، وإنه شوريا ما رح يتأثر بالمرة. وبعدها بنقدر نتصرف منيح ونتخلص من مهك كمان بأقرب فرصة. حلو. نحن لازم خلال التحضيرات تبع العرس نجهز خطة مشان نقتلها ونخلص منها. خالتي شوفي على هالفيلم. ها؟ رح تنبسطي كتير. نحن رايحين، بس كان بدي أذكرك إنه دائما في عرس بكل عيلة بديلهي، لهيك لازم نفضي صالة العرس من الصبح، وبدنا الترتيبات تكون على الوقت. ماشي؟ مع إنه ابني شوريا شخص مستهتر، بس رح يعمل الإجراءات بكير. مو معقول. عن إذنكم شوي. الو
جد انبسطنا كثير. لازم يكون كل شيء مدروس. اصحى خلص انا رح اخطط مع شوريا لكل شيء. عم تصرف قديش مهك طلع حيكون عرس مثل ما بتعرفي خليك إيه، تبلش بتمنى. شيء يساعده. اكيد. وانا جاهزه كمان أنا صار. حاضرة. بتمنى يمر هالعرس وليه؟ على خير وينبسطوا بحياتهم. ايه طبعا. أنا رتبت كل شيء على يسلم اسمعوني. صديقي، شكرا. أنا بدي أخبركم خبر. أنا حددت مكان عرسنا، وعن جد هذا المكان كتير حلو، وهو رح يكون ليلة أمبيانس. هذا الفندق هو فندق كتير فخم موجود بدلهي، وكل احتفالات العرس رح تصير بهذا الفندق الفخم. أمي، بتتذكري رفيقي كابير؟ إيه طيب، هو نصحني بهذا الفندق، كمان هو خبرني إنه الموظفين والجو وكل التسهيلات كتير راقي، وهو 5 نجوم، يعني من أحسن الفنادق. طبعاً هو على المقاييس العالمية، ولهذا السبب أنا اخترت هالفندق لنعمل عرسنا فيه. بس يا ابني شوريا قصدي أنا بعرف إنه هي الترتيبات بيعملوها أهل العروس، وهذا الشيء مهم بالنسبة لهم، بس أنا بتمنى إنه يكون عرسنا بهيك مكان فخم مثل هاد. منشان هيك أنا اخترت هالمكان. بس يا ابني نحن ما فينا نختار هيك فندق، كتير صعب علينا. خالتي، شبك ما تكوني رسمية لهالدرجة، وأنا ما رح أخسر أي شيء من جيبتي، صدقيني، لأنه هي اللي رح تدفع. هلأ ثروتي كلها صارت لمهك، مزبوط؟ لا، ولا بقى تتمسخر على هذا الموضوع بهي الطريقة. وأنا ما بعتبر إنه الأملاك صارت لإلي بمجرد إنه صاروا باسمي. أنا بأكد لك شغلة شوريا، إنه عرسنا رح يكون عرس بسيط كتير، ماشي؟ لو هالثروة طيب. لإلي كنت رح أصرفها مثل ما أنا بدي، رجاء. خلصنا مهي. شوريا. بس هي الثروة مانا لإلك، هي بتكون لأبوك. هاي الثروة انت ورثتها مني انا. إذا نسيت هذا الشيء أنا فيني ذكرك منيح. هريش، أنت إيمت إجيت؟ نحن ما انتبهنا. اجيت وقت عرفت إنه ثروتي عم تضيع مني. أنت ما تركتي لي خيار تاني، لهيك أنا رجعت. تهانينا لإلكن. تعرفوا شغلة؟ أنا لما قابلت عيلتكن أول مرة كنت عرفان إنكن مجهزين خطة حتى تخدعوا لشوريا، بس هو بوقتها هرب بآخر لحظة. هيك رجعتوا بخطة سهلة أكتر، وهلأ رجعتوا وخدعتوه بمخططاتكن البشعة. أنا عن جد بهنيكن، شغلكن هاي المرة كان ناجح. عفواً، شو هذا اللي عم بتقوله انت؟ ابنك شوريا ومهك بحبوا بعضهم ونحن كنا عم ندعمهم مو اكثر من سيد هيك. جيفان، بطل هالتمثيلية هي. انت دربت بنت اخوك كتير منيح، وهي قدرت انه تخدع ابني يلي ما بيفهم، حتى انه نقل كل الملكية لهي اللي اسمها مهك. عمي، مو معقول الحكي اللي عم بيصير هاد. بترجاك لا تقول هذا الشيء يا عمي. لا بقى تناديلي عمي نهائيا.
بجوز انت قدرتي تنجحي بانك تضحكي على هذا الشاب وتضحكي على امه كمان، بس ما فيك تخدعيني. اسكت سيد هريش كنا. أنا كتير تحملتك. جوريا بترجاك. لا أنت بتكون أبي ولا أنا بكون ابنك. وإذا ما كنت بتقدر إنه تقعد تفرح معنا، يا ريت ما تسبب لي إحراج، فهمت؟ سمعتي هذا الحكي؟ انت سامعة هلا رأي ابنك بأبوه يلي قدامه؟ لو ما رجعته أنا من 15 سنة ما كان رح يسترجي يعمل كل هاي الشغلات السيئة بهالأسلوب السيء هاد وقدام كل العالم. أنا اشتغلت كتير وتعبت بحياتي حتى وصلك للشيء اللي أنت فيه اليوم. أنا حولت كل ممتلكاتي وأموالي لاسمك أنت. لا لحظة، عن أي ثروة عم تحكي أنت؟ جاوبني، عن أي ثروة؟ أنت فقدت كل شيء، تذكر، وأنت غنيت لأنك تزوجت من هي المرأة. أما هي الثروة أنا اللي جنيتها، وبس الناس القراب مني إلهم الحق فيها، وأنت مانك قريب مني بنوب، لهيك أنا بخجل ناديلك أبي. أنا بضل أبوك. لو كنت صارم معك زيادة بطفولتك ما كنت رح تتجرأ تتصرف بعدم احترام معي. جوريا ليكو عفوا لحظة. لك حتى أنت هون، بس ليش جاي لوحدك لعنا؟ كنت جيبي بنتك وصهرك معك كمان، ها؟ وبما إنه في بيناتنا اليوم ناس مساكين وبسيطين، بتقدري تاكلي كل شي من دون ما تدفعي حق الأكل. بظن هلأ صار لازم نروح من هون. شو صاير معك؟ أكيد صاير معك شيء، أنت عم تسعي لحتى تزوجيهم مع إنه بتعرفي الحقيقة، إذا ما هيك عرفت الحقيقة نحن وقتها بنخسر كل شيء بنملكه. هو بس سيد هريش؟ تفضل، هدي حالك، ما في فائدة من يلي عم تعمله، ما رح تقتنع أبداً لأنه بتحب ابنها كتير. شويت لانا، رجاءً لا تتدخلي. اتركيها، هي معها حق. ليكي رجاءً لا تفهميني غلط، عايشين مع بعض من سنين برغم اختلافنا، ونحن قادرين إنه نلاقي حل، بس ابنك شوريا دخل الناس الغريبة على حياتنا. نحن رح نواجه مشاكل، صدقيني. لا أبداً، ما راح نواجه أي مشكلة. طول ما أنا عايش ما راح يصير مثل هالشي. بلشت اللعبة. أنا هلأ بقتل شوريا، بس يلي رح ينلام هريش.
أنا لما قابلت عيلتكم أول مرة كنت عرفان إنكم مجهزين خطة حتى تخدعوا لشوريا. بترجاك يا شوريا، لا تعمل هيك. ليش يا مهيك ليش؟ قولي لي ليش دائما هيك أبي بيجي بس من شان يدمر سعادتي أنا مو محظوظ بنوب لأنه عندي أب مثله بهالحياة. بتعرفي لما كنت صغير ترك أمي وتزوج مرة تانية بس من شان يجمع مصاري، وأنا ما نسيت لليوم شو صار بأمي. هي انظلمت وتعذبت لأنه كانت بسيطة، بس طبعاً أبي ما إجا يشوفها ولا مرة واحدة. قال ساعدني لحتى أصير ناجح، بس هذا الشيء كذبة كبيرة، كذبة كتير كبيرة. انت بتعرفي لو ما كورونا أمي ساعدتني كنت هلأ عايش بالشوارع. هو بضل أبوك، بس إذا أنت كل هالقد حاقد عليه وكرهانه أنت اللي رح تتعذب مو هو. لا أبداً. انت مفكرة أنه أنا زعلان؟ انت مفكرة أني انزعجت من الشيء اللي سواه اليوم؟ لا أبداً. ما هيك ليكي صدقيني أنا مو زعلان بالمرة. لكن ليش عملت هيك؟ شو الشيء اللي بدك تخبيه قلي؟ رح أتزوج، لهيك سويت هالشي من الفرحة. انت ما فيك تتخيلي أنا قديش مبسوط. أنا كتير فرحان هلأ مهك. انت مو شايفة هالشي على وشي؟ مو مبين اني طاير عقلي من الفرحة؟ لك أنا فرحان. اليوم رح يكون عرس مهك، بس رح يكون آخر يوم إلها بهالحياة. ايه أكيد بعد شوي نحن رح نروح لهنيك. ماما؟ رح أحكي مع أبوك. يلا أنا جاهز. أنا بتمنى لك السعادة من كل قلبي يا ابني. عمي، أنا حضرت هذا الحلو كرمالك. خالتي قالت لي إنك بتحبه كتير. لو سمحت دوقه واعطيني رأيك، وجهز حالك بعدها. يا عمي، هي وثائق الملكية اللي شوريا نقلن لاسمي. ما هيك شو هاد؟ شوريا، انت تنازلت عن كل شي بتملكه وحطيته باسمي. هذا الشي كان كرمال تاخد ثقة مرت عمي، وأنا رح أنقل كل شي بملكه مشان آخد ثقته لأبوك. عمي، أنا ما عندي أي فكرة عن هذا الشي،
لهيك لو سمحت خبرني أنا وين لازم وقع. عمي عم تمزحوا معي؟ اللي مكتوب هون بهي الوثائق انه حتى شوريا بنفسه ما بيقدر يرجع املاكه مني. انا اللي ضفت هي العباره استاذ، منشان اذا ضعفت مهك وتعاطفت وصار بدها ترجع الاملاك او تكتبها باسم حدا تاني فما رح تقدر. ما بعرف. ليش انتوا الاثنين عم تلعبوا معي هي اللعبة؟ احكوا. صدقني أنا عمي تعي، ما خبرتك انه ما في شي رح يخليه يفهم مشاعرنا؟ بكفي. انتبه شوريا. شو رح يصير لما تعرف مهك إنه شوريا اللي كان عم بيسوق السيارة يلي قتلت أهلها؟ يلا امشي، امشوا، خلونا نروح. يلا كانتا خلينا نروح. يلا. أكيد ما رح تأذي لشوريا ولا حتى بأي طريقة، صحيح؟ شي حلو، شكلك كتير مهتمة لشوريا. لا أنا مهتمة كرمال حالي أكتر من أي حدا بهذا الكون. ما بهم هو كيف، بس بضل حفيدي، وبهذا العمر ما لازم ضايق حدا مني. أكيد فهمتيني مو؟ تعالي أعطيني كفك. مو معقولة أبداً، كتير سيئة. كيف شخص بيقتل بتهمه مشاعر العالم؟ مهك انت اطلعي على هي السيارة، وانتوا لو سمحتوا اطلعوا بهديك السيارة. خالتي لازم يروحوا بنفس السيارة لأنه ما رح يشوفوا بعض قبل العرس. خليهم يقضوا شوية وقت مع بعضهم. شكرا يا نهال، انتي الوحيدة اللي بتفهميني على فكرة. يلا تفضلي. بينبسطوا لحالهم. شو؟ نحن رح نتزوج، لازم تنبسطي. لا تزعجني شوريا. أنا لسه ما بلشت أزعجك على فكرة. شوريا بترجاك. عمي لا مهك رجاء، لا عاد تجيبي سيرته، أنا عم أتحمله من زمان، وأنتي رح تتعودي على هالقصة هي. طيب أنا آسفة.
رح يكون العرس كتير حلو. أنا متأكدة من هالشي. مع السلامة يا طيور الحب. خالتي أنت قلتي شي؟ ولا شي. شو هاد؟ عفواً، شو المشكلة؟ وقع من الحرارة العالية وهلأ صار دورك. تعالوا ساعدوني. يلا امسكها. شوريا، حدا يساعدنا. يلا تعي. شوريا بترجاك. يلا امسكها منيح. امشي. شو وين سيارتهم؟ أنا ما عاد شفت السيارة. مهك. رح لاقيك يا مهك. أنا ما رح أسمح إنه تتأذي، صدقيني. خالتي أنا ما فيني أوصل لشوريا، وين رح يكون هلأ؟ خليني أنا أتصل فيه. الرقم الذي تتصل به خارج الخدمة. خارج التغطية. كانت حاولي تتصلي بمهك. خطها ما عم يعلق. وين أنا؟ شوريا، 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 في حدا هون؟ شوريا.
مهك. مهك بتمنى ما صار لهم شي. على الأكيد في شي صاير غلط يا كانتا. لازم نحن ندور عليهم. سيارة مهك وشوريا ضاعت. شو عم بيقول؟ حلو كتير نجحت الخطة. شوريا! ساعدني! لا تضحكي، على أساس متوترة. حاولي تمثلي كأنك قلقانة. ممتاز.